فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب
الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. حضرات علماء کرام، قرائے عظام، مہمانان ذی وقار اور مختلف مدرسوں اور مؤقر دینی اداروں سے تشریف لائے ہوئے عزیز طلباء، جامعہ حاضہ کے اطراف و اکناف سے تشریف لا کر اس چراغ کو لو دینے والے عشاق قرآن اور محبین لجنہ، اس مبارک اجلاس میں ہم آپ تمام حضرات کا خیر مقدم کرتے ہیں اور تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اس مبارک محفل میں آپ کی شرکت کو اللہ تعالی شرف قبولیت بخشے اور دین و دنیا کی کامیابیاں نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. محترم سامعین، علم تجوید تمام علوم سے افضل و اشرف ہے، اس لیے کہ اس کا تعلق تمام چیزوں سے اشرف چیز یعنی کلام اللہ کے الفاظ کے ساتھ ہے. قرآن و حدیث نیز اجماع امت کی روح سے تجوید حاصل کرنا اور اس کے موافق قرآن مجید پڑھنا واجب اور ضروری ہے، اور اس میں قطعاً کوئی اختلاف نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، یعنی قرآن مجید کو خوب ٹھہر ٹھہر کر اور اطمینان کے ساتھ پڑھو، اور یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ پڑھا جائے. چنانچہ تفسیر بیضاوی میں وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا کی تفسیر جَوِّدِ الْقُرْآنَ تجویدہ سے کی گئی ہے، اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ اس آیت کی تفسیر ان سے یہ منقول ہے کہ الترتیل هو تجوید الحروف ومعرفۃ الوقوف، یعنی ترتیل نام ہے حروف کو تجوید کے ساتھ ادا کرنے اور وقف کا محل اور طریقہ پہچاننے کا. اور حدیث شریف میں ارشاد فرمایا گیا ان اللہ یحب ان یقرأ القرآن کما انزل، کہ اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ قرآن مجید کو اسی طرح پڑھا جائے جس طرح وہ نازل کیا گیا. اور ظاہر ہے کہ قرآن مجید کا نزول تجوید کے ساتھ ہوا ہے، اس لیے تجوید سے مراد قرآن مجید کا عربی تلفظ اور اس کے حروف و کلمات کی وہ ادا ہے جس سے اس کا عربی میں ہونا اور کلام الہی ہونا معلوم ہوتا ہو. محترم سامعین، میں نے یہ تمہیدی کلمات آپ کے سامنے اس لیے رکھے کہ یہ ہمارے جو مہمان حضرات آئے ہیں اور آ رہے ہیں ماشاءاللہ، ان کے سامنے ان مجالس کے قیام کا حقیقی مقصد واضح ہو جائے. اب میں بلا تاخیر جلسے کی کارروائی آگے بڑھاتے ہوئے کتاب عزیز کی تلاوت کے لیے اس مجلس کے سب سے پہلے مساہم
साद पाटन मुताल्लिम अरबी सुवम को दावत देता हूँ कि वो बरिवायत हफ्स अन आसिम मिन किताब शातबिया आकर क़िरात करें। इस शेर के साथ दस्तहरना अहल बीमारत कुनद, दस्तहरना अहल बीमारत कुनद, सुए मादर आके तीमारत कुनद। आपके रूबरू हाजिर है मौसूफ साद पाटन। एक ऐलान ये सुन लीजिए कि जो उलमा इकराम बाहर से तशरीफ़ लाए हैं उनके लिए हाल के दाएं और बाएं जानिब गद्दियाँ बिछाई गई हैं, वो गद्दियों पर आकर तशरीफ़ रखें। عن عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. ما شاء الله. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم. سبحان الله. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. ما شاء الله. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. ما شاء الله. فنعم عقب الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. سبحان الله. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. سبحان الله. فنعم عقب الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. فنعم عقب الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به. ما شاء الله.
ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. ما شاء الله. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. سبحان الله. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ على أبي الحسن علي الحاشمي وقرأ على أبي العباس أحمد الأشناني وقرأ على أبي محمد عبيد بن صباح وقرأ على حفص وقرأ على عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى. माशाअल्लाह, ये थे मौसूफ साद पाटन जो इंतहाई दिलबस्तगी के साथ कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे और हमारे दिलों को ठंडक पहुंचा रहे थे। मौसूफ गुज़िश्ता साल की तरह इमसाल कोशिश करते रहे और खुदाए लम यज़ल ने उन्हें कामयाबी दी और स्टेज पर आकर दादे शुजाअत दे गए। अल्लाह मौसूफ को लहन दाऊदी के साथ कुरान के साथ इश्क अता फरमाए, आमीन।
میں آنے والے مہمانوں سے گزارش کرتا ہوں، خاص طور سے علماء اکرام سے، کہ اس ہال کے دائیں اور بائیں جانب گدیاں بچھائی گئی ہے، آپ گدیوں پر تشریف رکھیں۔ اب اس کے بعد اس مجلس کے دوسرے مساہم آصف خدراپور متعلم درجہ عربی و ہفتم آپ کے سامنے آ کر بروایت دوری علی عن الکسائی من کتاب الشاطبیہ قرآن کریم کی تلاوت کریں گے۔ موصوف کو اس شعر کے ساتھ دعوت دیتا ہوں، وہی ہے صاحب امروز جس نے اپنی ہمت سے، وہی ہے صاحب امروز جس نے اپنی ہمت سے زمانے کے سمندر سے نکالا گوہر فردا۔ آپ کے سامنے ہے مساہم نمبر 2 آصف کھدراپور۔ ایک منٹ، ایک صاحب خیر کی طرف سے مساہم نمبر جو ابھی پڑھ کر گئے ان کے لیے 500 روپے، اور قاری فاروق صاحب کراڈوی کی طرف سے ایک عطر کی شیشی بطور انعام دی گئی ہے، وہ آ کر لے کر جائیں۔ أنا أقرأ برواية دوري علي عن الإمام علي الكسائي من طريق أبي الفضل جعفر بن محمد النصيبي من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر
ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا سبحان الله. ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. ما شاء الله. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. سبحان الله. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب. ما شاء الله. وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب. وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. سبحان الله. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض. سبحان الله. ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجيهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الفتح فارس بن أحمد الفارسي وقرأ على عبد الباقي بن الحسن الخراساني وقرأ على ابن جلند الموصلي وقرأ على أبي الفضل جعفر بن محمد النصيبي وقرأ على دوري وقرأ على الإمام علي الكسائي رحمهم الله تعالى. ماشاء اللہ یہ تھے موصوف آصف کھدرا پور. ہر سال کی طرح امسال بھی لجنت القراء میں شرکت کی اور مسابقے میں معیاری نمبرات حاصل کیے. موصوف کتب درسیہ میں بھی کافی محنت کرتے ہیں اور اچھے نمبرات سے کامیابی حاصل کرتے ہیں. اللہم زد فزد. ان کی نظر علامہ اقبال کا یہ اشعار پیش کرتا ہوں. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور. الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن، الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن، ملا کی اذاں اور ہے مجاہد کی اذاں اور. محترم سامعین، ایک صاحب خیر کی جانب سے موصوف کو 500 روپے اور قاری فاروق صاحب کی طرف سے ایک عطر کی شیشی بطور انعام لے کر جائیں. ان کے ہم وطن رفقا کی جانب سے ایک باکس بطور انعام پیش کیا گیا ہے. محترم سامعین، سچا عاشق قرآن کسے کہتے ہیں، اس کی ایک جھلک دکھانے کے لیے میں آپ کو لیے چلتا ہوں فضیل ابن عیاض کی مجلس میں. ان کے خادم خاص ابراہیم ابن اشعث کہتے ہیں کہ فضیل کے دل میں جس قدر اللہ کی عظمت تھی اتنی میں نے کسی کے دل میں نہیں دیکھی. امام احمد بن حنبل کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ فضیل ابن عیاض کے پاس گئے اور ان سے اندر آنے کی اجازت چاہی تو اجازت نہیں ملی. کسی نے کہا کہ اگر وہ قرآن کی آواز سن لیں تو باہر نکل آئیں گے. ہمارے ساتھ ایک بلند آواز آدمی تھا. ہم نے اس سے کہا کہ قرآن کی کوئی آیت پڑھو. اس نے بلند آواز سے سورہ تکاثر پڑھنی شروع کی تو وہ فوراً باہر نکل آئے. اس وقت ان کا یہ حال تھا کہ داڑھی آنسوؤں سے تر تھی. جب وہ خود قرآن کریم پڑھتے تو ان کی آواز نہایت غمگین ہوتی اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھتے. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ کسی انسان کو مخاطب کر رہے ہوں. محترم حضرات، اسی کتاب عزیز کی تلاوت کا سلسلہ چل رہا ہے اور ہم آہستہ آہستہ اپنی منزل کی طرف گامزن ہیں. اب اس مجلس کی تیسرے مساہم امان اللہ کرچی متعلم عربی سوم کو تلاوت قرآن کی دعوت پیش کرتا ہوں. وہ آئیں اور بروایت حفص عن عاصم من کتاب الشاطبیہ تلاوت پیش کریں. أنا أقرأ برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة. ما شاء الله. والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. ما شاء الله. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم
فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. ما شاء الله. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة. والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. ما شاء الله. أحسنت. فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. ما شاء الله. فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. ما شاء الله. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. ما شاء الله. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. ما شاء الله. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ما شاء الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفزي وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ على أبي الحسن علي الهاشمي وقرأ على أبي العباس أحمد الأشناني وقرأ على حفص وقرأ على عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى. माशा अल्लाह, ये थे मौसूफ अमानुल्लाह कुर्ची जो बहुत ही नगमगी लहजे में आयत कुरानी की तिलावत कर रहे